قصة الحمامة والنملة. شعرت النملة بالعطش عندما عملت بجد ونشاط، فقررت أن تذهب للنهر كي تشرب الماء، لكن فجأة زلت قدمها فسقطت في الماء. لم تكن النملة تجيد السباحة، راحت تنادي: ساعدوني ساعدوني. سمعتها حمامة تسكن فوق شجرة كبيرة جنب البحيرة، فقررت أن تساعدها، لكنها هي أيضا لا تجيد السباحة. التقطت الحمامة بسرعة ورقة من الشجرة، رمتها للنملة وقالت: اقفزي فوقها بسرعة. قفزت النملة بسرعة على الورقة ونجت من الغرق. شكرت النملة الحمامة وقالت: لم أنسى معروفك أبدا. ردت الحمامة: لا شكر على واجب، ولكن كوني حذرة فيما بعد. وفي غد ذهبت النملة لتشرب من النهر، وأرادت أن تسلم على صديقتها الحمامة، ولكنها وجدتها نائمة فلم ترد أن تزعجها. غادرت النملة لتكمل عملها، ولكن بعد خطوات رأت صيادا يتجه إلى الشجرة ليصطاد الحمامة. قالت النملة لتساعد صديقتها الحمامة، فانطلقت نحو الصياد وعضت قدمه. تألم الصياد وانتفض وصرخ، حرف السهم ولم يصب الحمامة، بل أصاب غصنا في جانبها. عندئذ صرخت النملة بأعلى صوتها لتحذر الحمامة من خطر الصياد. فانتبهت الحمامة وطارت بعيدا بسرعة. ركض الصياد وراها مسرعا، ولكنه لم يستطع اللحاق بها. غادر الصياد المكان، فعادت للحمامة، وشكرت الحمامة صديقتها النملة الصغيرة على مساعدتها لها. أصبحت الحمامة والنملة صديقتين سعيدتين. صديقتي طول الزمان، نسري على درب الأمان، يلا سنة نجتمع وياك في روض الجنان، وياك في روض الجنان. محبوبتي انتي أنا، انتي أنا، انتي أنا، وأنا وانتي طيف وسنا، وأنا وانتي طيف وسنا. صداقتنا تكون محصورة في دنيا الظنون، ودي أنا وانتي نكون في الجنة كالحور الحسان، في الجنة كالحور الحسان.